بشروني الشغل وياكم شلون العمل، سويتوا ما سويتوا؟ الباشا الشغل زين الزين، بس عندنا كم واحد مضوجنا. احنا اقوى عصابة بالمنطقه، وانت تقول كم واحد ما نقدر لهم. شنو شعراوي؟ اشوف وجهك انخطف لونه. احنا جماعة الباشا يا نقدر لنا. شنو الشباب، صديق كذي لك انتم ربع الباش تربيتي، تخافون من كم واحد؟ يلا قعدوا قعدوا، لا تخافون. شباب، هاي كلها سهله، شغله اعتبروها مقضيه. عندكم بعد مشاكل من هنا والناس سولفوا لي. باشا سلامتك، بس سولف لنا شنو موضوع الايار؟ هذا موضوع الايار شنو؟ موضوع الايار يعني الترياك. باشا هاي البضاعة ما حد يشتغل بيها، بس واحد بالسوق واسمه حسن. حسن؟ هذا الاسم سامع بي انا. اريد هذا حسن يجمعون المعلومات عليه، بس لا يطلع حسن ببالي. تؤمر باش، راح اجيب لك معلوماتي باقرب وقت. يلا يا ولد. باشا جبنا لك المعلومات.